شبيبة هذا قال لي انت راك فرحان كي راه رايح يغلى، وهذا هو الظن اللي ماشي مليح، واكيد عرفتوا علاه. السمانه اللي فاتت قلنا باللي جات ال solution تاع تيغوان جديد هو وال Q5 جديد وال A6 الاخرى. على كل ال réaction تاعي انا صح كنت فرحان كي حكيت عليهم. اول حاجة احنا ورشه مختصة في تصليح السيارات اللي راهي هنا في العلمه، ماهيش لبيع السيارات. هذه الحاجة الاولى. والحاجة الثانية كيما التيغوان هذا تاع واحد client شراه مليار و400 ولا في جوية هذيك، مشى به شوي coupe tirage، جا درنا له nettoyage، عاود راح زاد coupe بعد مده، يتسمى في كل مرة راح تكلف العملية من 7 ملايين حتى 15 مليون. ومن بعد واش صرا؟ دخل في ال mode secours direct، ولات ما تفوتش 80 السيارة. وعلاه؟ لانه خلاص la matière تاع ال filtre à particules ماتت، وزيد معها حتى les sondes كيف كيف. واش صرا؟ السيارة كي يجي يبيعها يسموه مليار ولا مليار و100، 400 مليون التالي، ويزيد يروحوا حتى les capteurs ولا الحساسات الخاصين بال filtre à particules. راكم شايفين معايا؟ يقول لك نقاري السيارة وقت ما يجي الحل. هذيك هي كي جاء الحل فرحنا لهم على جال الحاجة هذه. هاي كيما هذه عندها واحد 4 شهور ولا 5 شهور ما تحركتش. معلومة برك انه ال suppression تاعهم تتم عن طريق déblocage. ال calculateur هذه نبعثوها لل société اللي هي في l'Europe، يديبلوكيوها ويعاودوا يبعثوها لنا، ونديروا عملية ال reprogrammation، يتم الحذف الالكتروني ومن بعد يتم الحذف الميكانيكي عندنا هنا في الورشة، وهكا تقدر تتمشى به à vie ما يصرى لك والو، اكيد فيه ال garantie. ها هم ليكم الشبيبة، واحدة اثنين ثلاثة، ثلاثة اللي تيغوان في ال nouveau دخلوا اليوم الصباح على جال la suppression، خلاوها مواليهم، راح نحطوهم عندنا هنا في الجراج، ومن بعدها ان شاء الله نبعثوا ال calculateur تاعهم. وما تحبسش الحكاية غير عند اصحاب التيغوان. ها وليك هذا قال لي المرسيدس GLE 2023 كاينه ال solution ولا لا؟ لا كاين، بصح بشرط. كيما هذا شبيبة كيما تشوفوا فيه، عندك ال calculateur تاعو ولا ال système تاعو بالكل MRD، يجوا فيه ست fiches. وكيما ال Classe C 2021 حتى ل 2026 المرسيدس هذيك ما فيهاش ال solution تاع l'AdBlue. تخيلوا معايا ال Classe C 2021 تكون ماشية 100000 يسموه 650 680 مليون. الجولف 8 2021 غالي على ال Classe C 2021. شفت ال calibre تاع ال AdBlue كي يولي ما يتنحاش. وال GLC هذا كيما تشوفوا MRD، عندك خمس فيشات هنا، وحكيت لكم هاي لكم ال fiche السادسة هذه جات مكوليا فيها suppression تاع AdBlue ومعاها ثاني عملية révision لل OM 654. وخلينا من التيغوان وال GLE، الفيات دوبلو دبابة في الطريق مع ال 1.6 HDI ربي يبارك. solution تاعو حتى هو كاينه تاع ال suppression تاع ال filtre à particules. الرانج روفر ايفوك حتى هذا كيف كيف كانت معاناة فيه اللي راهو فوق 2021. وفي la haute gamme ما كاش غير الايفوك، ما زالت علامة اخرى ما حكيناش عليها طول الشبيبة، البي ام دبليو ال B 47 من احن المحركات في الديازال في ال quatre cylindres، حتى هذا فيه عملية déblocage بالنسبة لعملية ال suppression تاع ال AdBlue. يتسمى اخونا اللي قال لي راك فرحان باللي راح يغلاو، راك غلط اخويا العزيز، وحكيت لك راهو يحس بالجمره غير اللي شوطته ماشي غير اللي كوته. وهنا الشبيبة راح نخبيهم في sous-sol، جبناهم كامل راح يهبطوا لتحت. وهذا الاودي Q 3 2026 0 كيلومتر من ال showroom برك باش ناكد لكم حتى هو راه 309 AG، ال calculateur تاعو 2 لتر ديازال 05 L. هاي لكم اللي هنا ال calculateur تاعو كما تشوفوا 05 L 309 AG، وهاي اللي هنا l'identification بال scanner 05 L 309 AG. مرحبا بكم الشبيبة، رانا هنا في الخدمة وهذا هما الارقام تاعنا. هيا نخليكم في امان الله.